علاش الشتله ثاني باش يربيو؟ باش les éleveurs كي يجي نديروا له une petite formation ونعطيو له الشتله باش يبدا يخدم، خاطر la demande راهي قوية على الارنب و l'offre شويه. ولا la demande اللي كبيرة في تيزي وزو ولا في الجزائر؟ راهي normalement كي تهضر في ال centre، même في الجزائر العاصمة كاين نقص كبير في كاع المربيين، ما قدروش يلبيو الطلبات اللي كاينه في ازدياد العاصمه، بومرداس، روح تيبازا. تيبازا مشهورة باكل الارانب على الشوا في الطريق، عندهم une demande ما قدرناش نلبيو، خاطر الارنب ما عندوش cycle، يولد بزاف، باش يوجد القنين يلزم له 3 شهور وهو ياكل. ما قدرناش، لازم تكون nombre كبير بزاف. لازم يكون ثاني l'espace، يكون عندكم بزاف d'espace. l'espace كاين، الامكانيات اللي ما كاش، لازم الدعم من الدولة باش نكبروا ونوليو كيما l'Égypte. l'Égypte اول la première viande consommée عندهم c'est lapin، يخدموا 2000 3000 lapins. كي تقول لي، كي تهضر لي على الدعم، c'est-à-dire quoi الدعم؟ الدعم يعاونونا في اقتناء les cages هذو اللي الثمن تاعهم غالي، يديروا لنا des crédits bancaires، يعاونونا في هذه الامور، فهمتني، باش حنا نلونسيو ويكونوا هما يتبعوا فينا. الدعم هذا هو.